حرف العين. مثال يبدأ بحرف العين مثل عصفور عصفور. حرف الغين. مثال يبدأ بحرف الغين مثل غزال غزال. حرف الفاء. مثال يبدأ بحرف الفاء مثل فيل فيل. حرف القاف. مثال يبدأ بحرف القاف مثل قرد قرد. حرف الكاف. مثال يبدأ بحرف الكاف مثل كتاب كتاب. حرف اللام. مثال يبدأ بحرف اللام مثل لقلق لقلق. حرف الميم. مثال يبدأ بحرف الميم مثل ماعز ماعز. حرف النون. مثال يبدأ بحرف النون مثل نمر نمر. حرف الهاء. مثال يبدأ بحرف الهاء مثل هدهد هدهد. حرف الواو. مثال يبدأ بحرف الواو مثل وحيد القرن وحيد القرن. حرف الياء. مثال يبدأ بحرف الياء مثل يعسوب يعسوب. شكرا لكم يا أصدقائي على المتابعة. انتظرونا في فيديوهات قادمة إن شاء الله. إلى اللقاء.